بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بمتتبعي قناة قراوي مات. إذا اليوم مع تصحيح الامتحان الجهوي لنيل شهادة السلك الإعدادي جهة درعة تافيلالت، الموسم الدراسي 2019 يونيو 2019. إذا الموقع عن موقع pc1.ma، ترجمة الأستاذ إبراهيم الطاهري جزاه الله خيرا. Exercice numéro 1. Complétez les phrases par les mots convenables de la liste suivante. On a une liste de mots, مجموعة من الكلمات: Newton, la trajectoire, accélérer يعني متسارع، référentiel المرجع، constante ثابتة، le dynamomètre هذا واحد الجهاز كيمكننا من قياس شدة القوة. Pour décrire le mouvement ou le repos d'un corps, il est nécessaire de choisir un autre corps appelé، يعني لدراسة حركة أو سكون كنختار واحد الجسم آخر يسمى، un corps est appelé quoi؟ Est appelé référentiel. Ok، est appelé référentiel. Donc هنايا كلمة référentiel المرجع، الجسم المرجعي référentiel. Donc, la ligne continue qui joigne l'ensemble des positions successives occupées par un point d'un corps mobile représente، هذاك مجموعة، هذاك الخط المتصل اللي كيجمع ليا نقط جسم أثناء حركته كيتسمى quoi؟ المسار، la trajectoire، la trajectoire. Ok. De ce point durant ce mouvement. On mesure l'intensité d'une force. باش هو الجهاز باش كنقيسو شدة القوة؟ On mesure l'intensité d'une force par le dynamomètre, par le dynamomètre. Son unité est le، شنو هي الوحدة اللي كنستعملو؟ Le newton، le newton. هذاك الدينامومتر راه الوحدة اللي كنستعملو هو le newton. Le mouvement est uniforme si la vitesse est، متى تكون طبيعة الحركة منتظمة؟ Uniforme si la vitesse est quoi؟ Est constante, est constante, le mot constante. Au cours du temps, il est lorsque la vitesse augmente. إذا إذا تزادت السرعة كنقولوا في هذه الحالة accéléré, il est accéléré, accéléré. Voilà pour la première question. On passe maintenant à la deuxième question. Répondre par vrai ou faux. المطلوب مني ما نزربش، بشويه عليا ونجاوب واش خطا او صحيح. Répondre par vrai ou faux. Le poids d'un corps est une grandeur physique، بطبيعه الحال لحد الان معلومه صحيحه، qui varie avec le lieu et l'altitude où il se trouve، يعني شده الوزن تتغير حسب المكان والارتفاع. Ok، c'est vrai. Donc la distance d'arrêt s'exprime par la relation dA égale à dr moins df. Attention، راه في الملخص ديال الدرس شفنا dA égale à dr plus، عطاونا هنا moins. Donc هاد المسافة التوقف راه كنحسبوها dA هي dr plus df. dr c'est la distance de réflexion، de réaction، مسافة رد الفعل، df la distance de freinage، مسافة الفرملة. Pour réduire l'énergie électrique consommée, il faut utiliser les lampes économiques. بطبيعة الحال باش نقصوا من استهلاك الطاقة غادي نستعملوا المصابيح الاقتصادية. Vrai. L'unité internationale de la puissance électrique est le watteur. Watteur, non, c'est le watt seulement. Faux. L'énergie électrique consommée dans une installation domestique est mesurée par le compteur électrique. Vrai. طبيعة الحال هذا السؤال هذا يعني الجهاز اللي كيمكننا من قياس الطاقة الكهربائية هو داك الجهاز المكانة ديال، كنقولوا حنا المكانة ديال الضوء، هو داك الجهاز اللي كيكون على برا ديال الدار. Vrai. Voilà, maintenant on passe à la question numéro 3. Complétez le tableau suivant. عطاونا les grandeurs, la grandeur physique مقدار فيزيائي، son symbole رمزه، son unité internationale وحدته العالمية، le symbole de l'unité وحدة أو رمز الوحدة. Donc عطاونا هنا P، مفهوم؟ هاد P، هاد الرمز راه شفناه في deux grandeurs، شفناه في l'énergie électrique وشفناه في l'intensité d'une force. Ok، l'intensité du poids. وبما ان عطاونا le newton، اذا 100% هذا راه غيكون l'intensité du poids. L'intensité du pas. نكملها هنا لان تما كاين ما كتبانش l'intensité du pas. Le symbole de l'unité newton, c'est la lettre N. Le watt, فاش كتفكرنا هاد le watt؟ فاش؟ Puissance électrique, puissance électrique. دابا غنكملو، ردوا البال راه la puissance électrique حتى هي عندها P. Le watt الرمز ديال نيوت، الرمز ديال الوحده ديالها W. مزيان، هنا عطاونا V، يعني الرمز ديال الوحده volt. Le volt, le volt. Le symbole هنا غيكون عاوتاني le tension électrique, tension électrique, tension توتر، الرمز ديالو كنديرو ليه U. OK. Voilà, maintenant on passe à l'exercice numéro 2. Exercice numéro 2, partie 1. La figure suivante représente un corps solide. عندنا واحد الجسم S, corps solide, de masse M égale à 500 grammes. الكتلة ديالته 500 غرام. Accroché, يعني ربطناه, à un ressort بواحد النابض, est en équilibre. En équilibre يعني ما كاينش حركة، توازن. On donne l'intensité de la pesanteur، عطاونا ال G. بحال هادشي خصني نكون ضابط ونعرف كل حاجه راه عندها معنى غنحتاج ليها. Faire le bilan des forces exercées sur le corps S. راه عطاونا المجموعه المدروسه هي le corps S. اشنو هو المحيط الخارجي ديال le corps S؟ Le corps S يخضع الى جاذبيه الارض. فين ما يعطيني donner le bilan des forces، اول حاجه le poids، ما نساش le poids du corps. جميع الاجسام، le poids du corps S, du corps S. جميع الأجسام تخضع إلى جاذبية الأرض إلا إذا كان شي جسم كتلته مهملة. هذا الخيط، شكون اللي إلا قطعنا هذا الخيط، هذا النابض، غيسقط هذا الجسم S. شكون اللي منع الجسم S من السقوط؟ هو هذا النابض. اذا هذا النابض راه تيأثر، شاد هذا الجسم S باش ما يسقط على الارض. اذا القوه الثانيه هي l'action. كنسبق دائما هذه الكلمه، l'action du quoi؟ Du ressort، تاثير النابض، du ressort, du ressort. عطاونا le ressort. OK, l'action du ressort sur le corps S، يعني تأثير النابض على الجسم S. نقرا، نعاود نقرا السؤال: faire le bilan des forces exercées، يعني سؤال واحد راه جاوبنا عليه. Maintenant دائما هذه غنسميها P، وهذه l'action du ressort غادي نسميها مثلا، راه عطاونا هنا F، نسميها هنا F. OK. Classer ces forces exercées sur le corps en force de contact et en force à distance. De contact يعني تماس. راه نلاحظ أن النابض يلمس الجسم S. إذا هذا غادي يكون force de contact. À distance عن بعد. الأرض لا تلمس الجسم S. إذا يعني قوى عن بعد. إلا شفنا الشكل، هذا النابض يلمس الجسم في A. إذا هاد l'action du ressort واش غادي تكون à distance ou bien de contact؟ راه l'action du ressort غادي تكون de contact. C'est une force de contact. Force de contact. قوى تماس أو قوة تماس. Pour la terre، هل الأرض تلمس الجسم S؟ إذا الأرض تلمس الجسم S. إذا فتحنا هذا النابض، الجسم S سيسقط بفعل جاذبية الأرض. إذا الأرض فهي قوة عن بعد. C'est une force à distance. À distance. Donc هنايا كاين deux forces. نقدروا نزيدو، راه toujours les forces à distance كتكون les forces réparties، وبالنسبه لهادي راه de contact localisées. نقدروا نزيدو هنايا localisées. علاش localisées؟ لان التماس في مساحه صغيره. Voilà. En appliquant les conditions d'équilibre. اشنو هما les conditions d'équilibre؟ Les conditions d'équilibre يعني هاد القوتين كيكون عندهم même ligne d'action، نفس خط تاثير، même intensité، نفس الشده، et de sens opposé. Déduire l'intensité F de la force exercée par le ressort sur le corps S. Donc حنا غنديرو هنا à l'équilibre. اشنو كيكون عندنا à l'équilibre؟ بلا ما نذكروا هذوك les forces، ما قالوش لينا ذكر لينا هذوك الشروط، نذكر داكشي اللي بغيت. بغينا l'intensité، غنقولوا les deux forces. Les deux forces، شنو هما les deux forces؟ P et الاخرى سميناها F. Ont اشنو عندهم؟ Même intensité. مزيان، وحنا كنعرفوا واحد العلاقه qui nous permet de calculer le poids. كاينه واحد العلاقه كتحسب لنا، كنحسبوا بها le poids. لا باس نديروا واحد ال petit rappel. كنا خدينا هذاك واحد المثلث ودرنا فيه le poids P، درنا فيه la masse M، درنا فيه g. قلنا بان هذا قسمه وهذا ضرب. الا بغينا P كنديرو m fois g. Si on demande de calculer la masse M, c'est P sur G. حنا بغينا دابا P، كنديرو P كتساوي M fois G فقط. نكتبوا هادشي هنايا. On a quoi؟ On a l'intensité de poids راه هي T، هي ديك F. علاش؟ لان قلنا même intensité. و P راه كنحسبوها ب M fois G. La valeur de M، راه عطاونا M 500 غرام، 500 غرام، وعطاونا G 10 newtons par kilogramme، 10 نيوتن على الكيلوغرام. Attention، هذه بالغرام وهذه بالكيلوغرام، سنحول من الغرام للكيلوغرام، كنقسم على 1000، هي 0.5، اولا ندير الجدول، fois 10 نيوتن على الكيلوغرام. لاحظوا معايا مزيان، دابا الكيلوغرام كاين في البسط وفي المقام، غنشطب عليه، غير reste quoi؟ 0.5 fois 10. Alors la valeur de F égale à quoi؟ Égale 5. N'oubliez pas l'unité newton. Ok. On passe maintenant à la question suivante. Donc, représenter la force en utilisant l'échelle. عطاونا واحد السلم، 1 سنتيمتر في 2.5 نيوتن، 1 سنتيمتر على الورقة و2.5 نيوتن في الحقيقة. Donc شحال لقينا حنا؟ On a trouvé 5 newtons. J'utilise la règle de 3. كنحط، شوفوا مزيان، كندير on a 1 centimètre pour 2.5 نيوتن، ونحط ديك 5 نيوتن هنا ما عرفناش بشحال غنمثلوها. اذا غنمثلوها x égale à quoi؟ La règle de 3، 5 ضرب 1 على 2.5، 5 ضرب 1 على 2.5. ردوا البال، راه نيوتن غتمشي مع نيوتن، غتبقى ليا السنتيمتر، و5 على 2.5 هي 2 سنتيمترات. اذا غنمثلها ب 2 سنتيمتر. شنو غنمثل؟ La force exercée par le ressort، غادي نمثلها في الشكل. كنرجع للشكل ديالنا، ها هو. La force exercée par le ressort، راه كاينين 4 caractéristiques، ربعه المميزات. Le point d'application، نقطة التأثير، هي النقطة A، هنا غنبدا. Le sens، المنحى من الأسفل إلى الأعلى، voilà. La ligne d'action هو هذا الخط الحامل لهذا. بشحال غنمثلو؟ ب2 سنتيمترات. اذا voilà le point d'application، du bas vers le haut، من الاسفل الى الاعلى، طول السهم 2 سنتيمترات. Voilà mon force F. الا قال لي مثل P، le poids، كنبداه من ال centre de gravité وندير 2 سنتيمترات نحو الاسفل هكذا، ولكن ما مطلوبش، ما نديرش شي حاجه ما مطلوباش. Ok. Maintenant, le corps S est détaché du ressort. Le corps S est détaché du ressort. يعني فتحنا هذاك، بحال حلينا النابض. Il a parcouru la distance d، قطع واحد المسافه d. يعني الا قطعنا النابض راه غينزل، راه غيتحرك، غتكون حركه، لان ما بقاوش جوج القوه، بقات فقط قوه واحده هي تاثير الارض، وبالتالي الجسم سينجذب نحو الارض. En une demi-seconde، عطاونا 0.5 seconde. Calculer la vitesse moyenne du corps S parcouru la distance. غنحسبوا مثلا السرعه، لا باس. نرجعوا نديروا واحد التذكير، المثلث باش كنحسبوا la vitesse خصنا نحفظوه بهذه الطريقه. كندير واحد ال petit triangle comme ça، كتكون فيه V و D T. D c'est la distance، المسافه المقطوعه، T c'est la durée، المده الزمنيه المستغرقه، V c'est la vitesse. حنا بغينا نحسبوا، الا بغينا نحسبوا V، راه قلنا هذا قسمه وهذا ضرب. الا بغينا V كنديرو D مقسوم على T، الا بغينا T، D مقسوم على V، والا بغينا V، D مقسوم على T. Voilà، هذه هي la relation باش غنخدمو. On a V égale D sur T. On a quoi؟ كنديرو on a la vitesse, c'est la distance parcourue sur la durée t. La distance, c'est 1,25 mètres sur quoi؟ 0,5 secondes. Je calcule tout simplement. غادي نحسب هذيك 1.25 على 0.5 ونحطو النتيجة. On trouve 2,5. وما تنساش، راه كاين اللي تينسى l'unité، الا خليتها هكذا راه الجواب ديالي ناقص، راه يقدر يعطيني المصحح صفر، يقدر يعطيني صفر، من حقه، لان ما درتش الوحده. ولكن الا تعاطف معايا يقدر يعطيني مثلا هنا على نقطه، يقدر يعطيني نص نقطه، انا غنضيع على راسي نص نقطه. علاش؟ اذا ما نساش l'unité ونرد البال، راه ما عطاوناش، قال لي calculer la vitesse، ما عطاوناش هذه. يقدر يقول لي calculer en kilomètre par heure او لا mètre par seconde. سي نراجع، لا باس نديرو، كان ممكن نديرو الوحده كاينه بال kilomètre par heure وبال mètre par seconde. من الكيلومتر لل mètre par seconde نقسمو على 3.6، ومن المتر نضربو في 3.6. Ok. Voilà la vitesse en mètres par seconde. On passe maintenant partie numéro 2. La partie numéro 2, On a la figure ci-dessous représente la caractéristique المميزة d'un conducteur ohmique. كنعرفوا أن المميزة ديال الموصل أومي c'est sous forme d'une droite، دائما عبارة عن مستقيم qui passe par l'origine، OK. والمعامل ديال هذا المستقيم هي la résistance، OK. Donc, la figure ci-dessous représente la caractéristique d'un conducteur ohmique. Déterminer l'intensité I du courant électrique traversant le conducteur ohmique lorsque nous appliquons entre ses bornes une tension U 2 volts. فقط كنمشي ل 2 فولت. ها هي، هنا عندي فولت، هنا عندي امبير. راه هاد الارقام او الاعداد تتناسب مع هاد الاعداد. يعني ما هو العدد الذي يتناسب مع 2 فولت؟ ها هي 2 فولت. كنجي للمستقيم، كنزل، كنلقى هادي، وما ننساش l'unité. Alors et dans ce cas graphiquement، يعني مبيانيا، ما جبناهاش بالحساب، graphiquement جبناها من المبيان. Graphiquement, on trouve quoi? On trouve I égale donc 2 volts, voilà, 0,20 et n'oubliez pas l'ampère. جبناها من هنا لان هادو تعطاوهم لنا ب l'ampère. مزيان. Déterminer la valeur de la résistance de ce conducteur ohmique à partir du graphique. La résistance راه d'après، راه احنا حسب الملخص، قالوا لنا في الملخص حسب التجربه اللي درنا مع الاستاذ ديالنا، راه بان هذا الموصل الاومي المميزه ديالو هي المعامل ديال هذه المميزه هي R. On a quoi? On a، نرجعوا دابا، لا باس نديرو واحد ال petit rappel عاوتاني. داك المثلث اللي فيه la loi d'Ohm U R I. U هي R مضروب في I. حنا بغينا R هي U على I، U على I. Voilà, je prends maintenant, on a R égale à U sur I. Graphiquement، راه graphiquement لقينا 2 فولت تتناسب مع 0.20 ampère. Alors غادي تكون هنايا 2 volts sur 0.20 ampère، وما ننساش الوحده ديال هذه غتكون ohm. Maintenant, je prends mon calculatrice وغنلقى العمليه كالتالي. اذا 2 فولت، 2 divisé par 0.20، هذه راه غنديرو بلا كاع الحاسبه، غتعطينا 10 ohms. شي تلميذ الا خدا مثلا هذا العدد 3 كيتناسب مع 0.30، الا قسم 3 على 0.30 راه غيلقى 10 ohms. واحد التلميذ غياخذ واحد مقسوم على 0.10 راه غيلقى نفس النتيجه، لان هذا المستقيم عنده نفس المعامل ديالو كما شفنا في الرياضيات. La question numéro 3. Sachant que la résistance est alimentée par la tension U égale à 4 volts, calculez en watts la puissance électrique. هنا بدلنا هذا السؤال حسب الأطر المرجعية لهذا الموسم الدراسي 2020 2021. كان مطلوبة من الطاقة وبدلناها la puissance. حنا كنعرفوا أن P، la puissance P، نرجعوا دابا ديك la relation qui nous permet de calculer P. ذاك المثلث، هذا المثلث خصني نضبطو بهذه الطريقة P U I. حنا بغينا P U fois I. Ok, donc on a quoi? On a la puissance P égale à tension électrique U fois I. مزيان. عطاونا U هي 4 فولت، ولكن ما عطاوناش I. OK، ما عطاوناش I. غادي نديرو U fois، راه d'après la loi d'Ohm، نعاود نديرو d'après la loi d'Ohm، هاد I راه هي U sur R، I هي U sur R. راه ما تبدلش la résistance، ما تبدلش هذيك la résistance، غادي تبقى même résistance، ما تبدلش الموصل الاومي. يعني I هي U على R. Donc هاد I غادي نبدل هي U I، هاد I غادي نبدلها ب U على R، مفهوم؟ C'est U au carré sur R. شحال عندنا في U؟ 4 فولت، يعني 16 على R، R هي ديما 10، c'est 1,6. Et n'oubliez pas, P, c'est le watt, l'unité ديالها هي الوات. Voilà, on passe maintenant, dernier exercice, exercice numéro 3. Fatima voulait faire fonctionner quelques appareils électriques normalement. بغات تشغل مجموعة من الأجهزة بطريقة عادية، بصفة عادية. Dans une installation domestique، تركيب منزلي. Qui comprenait un disjoncteur، هذاك الفاصل، داك باش كنقطعوا الضوء الا وقع شي مشكل او الا وقع شي circuit في هاد ال disjoncteur ات الجديده كيتقطع automatiquement. Sur l'intensité de courant électrique 15 ampères. هاد disjoncteur هذه هي I max ديالو، ما خصناش نفوتوها، الا فتناها راه غيتقطع الضوء. Et sa tension efficace ديال هاد disjoncteur هي 220 فولت. اذا هاد disjoncteur كاين عنده 220 فولت و كاين عنده 15 امبير، هادو هما المميزات ديالو. Donc donner les caractéristiques nominales des appareils électriques utilisés sont. Données هادو المعطيات. Une lampe qui porte les indications، هاد la lampe، هاد المصباح فيه 220 فولت، 120 واط، مفهوم؟ يعني المميزات الاسميه. Un fer à repasser qui porte des indications، عنده هاد المعلومات. Un four qui porte des indications، ها هما، ردوا البال، هادي 120 واط، هادي 1200 واط، هادي راه 2.2 كيلو واط. En justifiant la réponse, déterminer l'appareil électrique qui consommera le plus d'énergie électrique. فين هي اللي غادي تستهلك بزاف؟ بطبيعة الحال هي اللي عندها puissance كبيرة هادي. Donc on a l'appareil، غادي نكتب واحد petite phrase: l'appareil qui consommera plus d'énergie, c'est l'appareil qui a plus grande puissance électrique. الا قارنا هادي 120 واط، هادي 1200، هادي 2.2 كيلو واط. راه كاين اللي ما غينتبه، غتبان ليه 1200 ويحط هادي. لا، راه الا حولت هادي من 2.2، راه كندير 2.2 كنضربها في 1000، مفهوم؟ اشنو كتولي؟ 2200 واط. Donc c'est la plus grande puissance, c'est-à-dire c'est quoi؟ C'est شنو هاد الجهاز هذا؟ C'est le four, c'est le four. Donc, Fatima est-elle faire fonctionner tous les appareils électriques précédents en même temps؟ يعني هاد فاطمة واش غادي يمكن ليها تشغل هاد الأجهزة كلها في آن واحد؟ باش تشغلها راه خص هاد ال disjoncteur، هاد la puissance ديال disjoncteur خاصها تكون P max كبر من la puissance ديال هاد الأجهزة القدرة المستهلكة. شنو غنحسبو؟ خصنا نحسبو la puissance maximale. شنو هي la puissance maximale؟ هي P max. P max ديال disjoncteur هي ماذا؟ هي دائما كنرجعوا لديك العلاقه P égale U fois I، P égale U fois I. اذا غادي نديرو P égale U fois I، U fois I. من غنجيب هاد U؟ راه ديال disjoncteur، عطاونا 220 فولت، 220 volts fois I ديالو 15 ampères. Je calcule et n'oubliez pas غنلقاو الوحده بالواط. Voilà, je trouve 3300 واط. مزيان. اشنو غادي نحسب دابا؟ حسبنا la puissance maximale، خصني نحسب la puissance totale consommée par les appareils. يعني غادي نحسب هذيك القدرة القصويه، ماشي القصويه، الاجماليه، غنسميها P totale. شنو هي P totale؟ P totale، شوفوا معايا مزيان، شحال من جهاز عندنا؟ عندنا une lampe، راه عندنا، نشوفوا مزيان واش عندنا شحال العدد، راه عندنا واحد، يعني غناخذ 120 واط، 120 واط. كون عندنا جوج المصابيح نضربوا في جوج، كون عندنا 10 المصابيح نضربوا في 10 الى اخره. Un fer واحد، يعني غادي ندير زائد 1200 plus un four، راه قلنا خصنا نحولو للواط، هي 2200. Je calcule et je trouve 3520 واط. مزيان، شوفوا مع مزيان، maximal ما خصناش نفوتو 3300. شحال الاجهزه؟ راه 3520، يعني تجاوزنا P max اللي ما خصناش نفوتوها. غنقولوا puisque بما ان P totale اللي حسبنا اكبر من P max، اذا est-ce que Fatima peut faire fonctionner tous les appareils électroniques précédents en même temps؟ Donc non. Alors quoi؟ Alors Fatima ne peut pas fonctionner les appareils en même temps. يعني ما يمكن لهاش تشغل هاد الأجهزة الكهربائية في نفس الوقت. راه ممكن ليها تشغل إلا نقصت شي جهاز. مثلا شحال عندنا الفرق ديال اش؟ 3520، إلا نقصنا منها 3300 شحال غنلقاو؟ الفرق ديال 220 واط. نشوفوا شي جهاز اللي عنده 220 واط، يعني هذا 120، إلا نقصت هذا مازال عندها المشكل. إذا عندها تنقص إما هذا ولا هذا باش يكون عندها إمكانية أنها دير هاد الأجهزة en même temps. Voilà، أنهينا تصحيح الامتحان الموحد الثاني. عن جهة درعة تافيلالت للموسم الدراسي 2019. واحد التعديلات فقط، دوك التمارين او الاسئلة الخاصة بالطاقه، كاين سؤالين فقط خاصين بالطاقه، راه تم الحذف ديالهم والتعويض ديالهم بسؤال خاص بالقدرة الكهربائيه. لا تنسوا الاشتراك في القناة تشجيعا لنا للمزيد، ولا تنسى ايضا الضغط على زر الاعجاب بالفيديو ان اعجبك الفيديو، ولا تنسى ايضا مشاركة الفيديو مع اصدقائك لتعم الفائده. شكرا لكم على المشاهدة والى الملتقى بحول الله تعالى.